بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، ازيكم يا شباب؟ ايه الاخبار؟ في فيديو جديد النهارده ان شاء الله معانا فيديو مميز جدا. بس قبل ما نبدا الفيديو احب اقولك متنساش تعمل لايك الفيديو عشان تساعدني انه يوصل لغيرك، وتعمل اشتراك في القناه. ويلا بينا نبدا الفيديو. طيب النهارده هنتكلم عن ثلاث طرق لتسريع تشغيل قائمه الستارت منيو او قائمه البدايه لويندوز 10. طبعا دي قائمه الستارت منيو اللي انا بتكلم عليها، فانا اقول لك النهارده ثلاث طرق لو عايز تسرع الويندوز، ولو عايز وخصوصا لو عايز تسرع الويندوز ستارت منيو. ناس كتير قوي بتقول ان الستارت منيو بتلاج او فيها تاخر في الفتح او فيها مشاكل كتير جدا. طيب اول حاجه لازم تعملها لما تيجي تفتح الستارت منيو، لازم تلغي كل الحاجات اللي هي بين تايتلز وكل الاشكال اللي بتقف في الجنب عن طريق كليك يمين، وهتلاقي حاجه اسمها ريموف وتضغط عليها. دي اول حاجه لازم تعملها، تنضفهم كلهم عشان تبقى سريعه كده وخفيفه. تاني حاجه هتروح للسيتنج، وبعدين هتروح للبيرسوناليزيشن اللي هو التخصيص، وبعدين هتروح للستارت. كل ده هتلاقيه مفعل، انت لازم تقفل كل ده وتسيب دي بس، بحيث ان الستارت تبقى القائمه دي بس، فهتبقى اسلس واسرع في الفتح. وبعدين تروح للخيار ده choose which folders appear، وبعدين تقفل كله وتسيب السيتنجز بس، لان دي هتلاقي مفعله ودي هتلاقي مفعله، فانت كده بتتقل اي اوبشن زياده، فهو بيتقل الستارت منيو عندنا. تالت حاجة انصحك بيها وهي انك تركب SSD. طبعا انا عارف ان ال SSD سريع جدا وهيسرع لك قيمة الستارت منيو حتى لو ما عملتش الخطوات دي، لكن ال SSD يا جماعة بيفرق جدا في سرعة فتح البرامج في الويندوز. عن طريق ضغطتين بتلاقي الحاجة فتحت على طول. ولو معاك هارد قديم ان شاء الله هنزله فيديو ازاي تسرع اي هارد قديم بدون اي مشاكل، لكن برضو مهما كان مش هيوصل زي ال SSD. رابع خطوة معانا وهي انك تعمل اكتيفيت للويندوز. للاسف خطر، وناس كتير جدا لقيتهم بينزلوا ويندوز 10 من اصلي من مايكروسوفت ويسيبوا الووتر مارك تحت هنا ويندوز از نوت اكتيفيتد. فده طبعا غلط، لان عدم اعطاء ترخيص للويندوز وعدم تفعيل الويندوز ده بيأثر بالسلب على الاداء، بيقلل الاداء بنسبة كبيرة جدا جدا جدا. وطبعا مش هتلاحظ كده غير لما تفعل الويندوز وتقارن، شوف انت كنت بتستخدم السرعة ازاي وبعد لما فعلته بقت السرعة ازاي. عشان تشوف تفعيل الويندوز فانت هتروح للسيتنج وتكتب هنا اكتيفيشن وتعمل انتر. هيروح اهو اكتيفيشن سيتنجز، هيوديك اهو هيكتب لك هنا ويندوز 10 برو، ده انا بستخدمه از اكتيفيتد ويز ديجيتال لايسنس. طبعا انا ماكتفه بنسخه اصليه كمان. فان شاء الله لو عايزين طرق لترخيص ويندوز 10 بعد كده ان شاء الله هننزل لكم فيديو كبير جدا وفيديوهات ممتازه جدا عن تفعيل ويندوز 10 بطريقه شرعيه 100%. برضو في طريقه تانية انك تروح للخصائص البروبرتيز بتاعه البي سي بتاعك، هيقول لك هنا كل المواصفات الجهاز، ويقول لك تحت برودكت اي دي وويندوز از اكتيفيتد. برضو دول الطرق الاسرع والافضل لتسريع قائمه الستارت منيو. ان شاء الله في فيديوهات هتشوفها دلوقتي هتظهر في البطايق او تحت في صندوق الوصف، او هسيبها لك دلوقتي في الفيديوهات المقترحه عن تسريع ويندوز 10 من الالف للياء بكل الطرق اللي هتلاقيها. او كده كنا وصلنا اخر فيديو. متنساش بقى تشترك في القناه وتعمل لايك الفيديو عشان تساعدني انه يوصل لغيرك. كان معاكم محمد تامر، في امان الله. استنوا الفيديوهات الجايه ان شاء الله.